اهم سلاح تواجه به حبائل ابليس وتزيينات الشياطين ووساوس جنود الشياطين هو ان تتذكر الله دائما. مش تقول سبحان الله سبحان الله، هذا بيساعد تتذكر بقلبك بعقلك بروحك، ان تتذكر الله دائما وان الله يراقبك وانك في محضره وبين يديه يراك ويسمعك ومحيط بك وقادر عليك. واحد. واثنين، ان تتذكر دائما ان بينك وبين الموت ما لا تعلم. ممكن اي لحظة من اللحظات تموت. انت قاعد على التخت، انت قاعد بالمكتب، انت وبالمدرسة، انت ماشي بالشارع، ما بنعرف انت منموت، وان بعد الموت عالما اخر وحياة اخرى ويوما طويلا للحساب وحسابا عسيرا وكتابا لا يغادر صغيرة ولا كبيرة وميزانا عادلا وثوابا وجنة وعقابا ونار. لما هيدا بتضلك تتذكر بشكل دائم دائم دائم، هذا بشكل حالة ردع يردعك عن ان تستجيب لشهوتك. لما تيجي شهوتك بتقول لك اقتل، تقول ليش بدي اقتل؟ تفوتيني على جهنم؟ تقول لك اذني، ليش بدي اذني؟ تفوتيني على جهنم؟ اسرق، اكذب، يا نفسي يا شهوتي. طيب انا هلا اذا قتلت او زنيت او كذبت او سرقت يمكن ان احصل على بعض الحطام الرخيص من هذه الدنيا، لكن بعدين شو؟ بعدين في موت. انا بدي موت وبدي انقل الى القبر وبدي احشر بين يدي الله، بدي اتحاسب وبدي اسأل وانسأل وبدي اتعاقب وبدي انزت بجهنم. لا انا مش جاهز انا. هذه الحالة الروحية اللي بيسموها عنا الحالة الروحية، هذه الحالة الروحية اللي هو هذا الوعي، هذا التذكر، هذا الحضور النفسي بين يدي الله، تذكر الله وتذكر اليوم الاخر وما يجري على الناس يوم القيامة. لو كل يوم الواحد منا قعد 5 دقايق لتنقذ اخرتك ودنياك، والله بتستاهل. ربع ساعة، نص ساعة، انا اعمل لك 5 دقايق، اقعد 5 دقايق بس هيك انقطع عن كل شيء واقعد اتذكر انه هلا انا بهذه اللحظة اذا متت سأنقل الى قبر، الى حفرة مترين متر، ويحطوا علي وصايف ويهيلوا علي شوية تراب وينسوني، يعملوا لي كم يوم ذكرى ويعطيكم العافية. تركوني لوحدي. وين الجماهير وين الهتافات وين الحزب وين العشيرة وين الطيبين وين الاوادي؟ ما بينفعني حدا، انا وحلوانيك. وبعدين بدي احشر واسأل عن كل كلمة وعن كل فعل وعن كل قرش وعن كل نظرة وعن كل استماع. انا مجهز، انا جاهز، انا حاضر. الانسان اللي بيتعاطى مع نفسه هيك ويضل هذا الذكر حاضر بذهنه، هذا يشكل له روادع المعصية. هذا اللي وجدناه بسيرة الانبياء والقرآن باحاديث النبي وبسيرة النبي وبالتربية النبوية. هيك الأمة ربوا أصحابهم كمان. هاي التربية النبوية، التربية الإلهية.